السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم كالعادة للإجابة عن أسئلة الإخوة والأخوات المتتبعين الأوفياء للقناة. وبالنسبة للإخوة الذين لم أدرج أسئلتهم في برنامج اليوم، أعدكم إن شاء الله بأنني سوف أدرج أسئلتكم في البرنامج المقبل، متمنيا للجميع التوفيق والنجاح والسداد في حياتكم. وقبل البدء في البرنامج لا بأس أن أشكركم جزيل الشكر على وفائكم وصدقكم واحترامكم وعلى تفاعلكم معي ومع القناة، متمنيا أن أكون دائما عند حسن ظنكم جميعا، وبالتوفيق للجميع. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. أبدأ بالسؤال الأول من طرف الأخت فاطي موردي، تقول: سلام. وعليكم السلام. أريد سؤالك. كان لدي موعد يتعلق بفيزا باي 2 3 أيام. اتصلت بالطبيبة، قالت لي بأنه لديها مشكل صحي في الأشعة الصدر، ولازم أن أقوم بتحاليل والنتيجة سوف تتضح بعد شهرين. وإذا اتضح في التحاليل بأنه ليس هناك من مشكل، ممكن أقوم بأخذ موعد من جديد لدى السفارة الأمريكية. سؤالي الثاني: كم هو الوقت الذي ممكن أن يأخذه حجز موعد مع السفارة الأمريكية من جديد؟ وشكرا. العفو. إذا هنا بالمختصر المفيد وبالجواب الواضح، ممكن أن توضحي لنا جنسيتك، من أي بلد أنت؟ وكذلك نقطة مهمة: هل أنت منفردة، أي أنك الوحيدة التي مقدمة على فيزا باي 2، أم أنه متزوجة مثلا ولديك أطفال؟ وكذلك نقطة مهمة للتأكيد عليها: أنت حاليا بالطبع انتقلت إلى إجراء إداري بسبب أنه لديك مشكل صحي، وإن شاء الله عندما سوف تقومين بهذه التحاليل وربما سوف تأخذين دواء من عند الطبيب المعتمد لدى السفارة الأمريكية. هنا عند تحسن الوضع ممكن بالطبع أن نأخذ موعد من جديد مع السفارة الأمريكية. وبالطبع بالنسبة لأخذ موعد من جديد قد يأخذ أسابيع، قد يأخذ أسابيع. وللتقريب فقط لا يمكننا أن نجزم أو نؤكد التوقيت الذي ممكن أنك سوف تجتازين في المقابلة، مثلا كتحديد لأيام أو إلى غير ذلك. هنا وضحنا لأسابيع، وهذه الأسابيع ممكن أنها تصل إلى شهر، ممكن فوق من شهر، ممكن تحت من شهر. هذا يظل ما بين قوسين على حسب الظروف التي تشتغل عليها السفارة الأمريكية لاستقبال المقابلات والملفات التي تتعلق ب الذين هم مثلا لديهم إجراء إداري وقاموا بأخذ موعد من جديد. أتمنى أن يكون الجواب واضح. إذن الأخت فاطي موردي، ممكن أنه تقومين بمشاركة القناة بالتجربة التي مررت بها من البداية إلى أن وصلت إلى المقابلة إن شاء الله. ونتمنى لك أن تتحصلي على الفيزا في أحسن الظروف، ونتمنى لك الشفاء، ومرحبا بك دوما في القناة. ننتقل إلى سؤال آخر من طرف الأخ يوسف جواد، يقول: أخي من فضلك، كم تبقى من الوقت لم شمل الإخوة منذ 2010؟ إذن هنا الأخ الكريم، سبق أن وضحنا بأن لم شمل الإخوة إلى الولايات المتحدة الأمريكية يأخذ وقتا طويلا، أي أن المدة المنتظرة التي ينتظرها الشخص المراد لم شمله إلى الولايات المتحدة كلم شمل الإخوة قد تصل إلى 14 سنة. هنا أنتم كما تفضلتم قلتم بأن التقديم تم منذ سنة 2010. إذن هنا الأخ الكريم لا تقلق، لن يتبقى إلا القليل بالطبع، لأنه إذا أردنا أن نقارن السنوات الفارطة التي تم فيها التقديم إلى الآن، نعتبرها بأنها هي المدة الطويلة. أما بالنسبة للمدة المتبقية فهي الأقصر أخي الكريم، لكي تتضح لك الصورة ولكي تكون على بينة. إذن لا داعي للقلق، المدة المتبقية إن شاء الله فيها خير، وهي أقل من المدة التي انتظرتموها سابقا أخي الكريم. ولا يمكننا أن نحدد المدة
بالضبط أخي الكريم. نعم، هناك بضع سنوات قليلة هي محسوبة على رؤوس الأصابع، ولكن لا يمكننا أن نجزم يعني المدة المتبقية بالضبط أخي الكريم. ولكن على العموم المدة المنتظرة التي تتعلق بلم شمل الإخوة إلى الولايات المتحدة على حسب قانون الهجرة الأمريكي هنا 14 سنة، هي كأقصى حد. وبالطبع أنتم صبرتم الكثير، لن يتبقى إلا القليل، وإن شاء الله خير، القليل فيه خير قادم لكم ولا داعي للقلق. إذن الأخ يوسف جواد وضحنا لكم يعني الجواب بالواضح، وإن شاء الله ممكن أن تتواصل معي مرة بمرة لكي نطمئن عليكم، ولا بأس أن تشاركنا البشرى في حالة أنكم توصلتم برسالة الموعد والمقابلة، وكذلك أتممتم الإجراءات بخير وسلام وبالتوفيق. ننتقل إلى الأخت عائشة عقيل، تقول ممكن رقم الهاتف، ولكم جزيل الشكر. إذن الأخت عائشة ممكن أن تتواصلي معي عبر القناة، هذه هي الطريقة التي ممكن أن تتواصلوا معي. وفي حالة أنه لديك أسئلة فمرحبا بك ضمن في القناة. بالطبع سبق أنني أجبتك على بعض الأسئلة وطرحت سؤال من جديد. تقولين: السلام عليكم أخي، لقد دافعت لم شمل لأخي فوق من 21 سنة منذ سنة 2010، كم باقي من الوقت؟ ولكم جزيل الشكر وأنت من أهل الجزاء. إذن هنا الأخت عائشة عقيل وضحت للأخ يوسف جواد قبل قليل بأنه المدة المنتظرة هي الأقل من المدة التي بالطبع صبرتموها سابقا، أي المدة التي صبرتموها سابقا هي المدة الطويلة. أما المدة المتبقية فنعتبرها مدة أقصر قصيرة، هي سنوات يعني معدودة محسوبة على رؤوس الأصابع، ولكن لا يمكننا أن نجزم التاريخ الذي ممكن أنه سوف تتم فيه أو يتم فيه لم شمل الأخ الذي عمره فوق من 21 سنة إلى الولايات المتحدة الأمريكية. ولكن لا بأس الأخت عقيل أنك توضحي لنا، هل أنتم مقدمون عن طريق محامي للسهر على الملف، أم أنكم قدمتم لوحدكم الملف لدى دوائر الهجرة بالولايات المتحدة؟ ممكن أن توضحي لنا، هل أنت متزوجة أم غير متزوجة؟ وضعك يعني المادي، هل تقومين بأداء ضرائب الحكومة الأمريكية؟ هل توفرين على مسكن؟ هل تعملين؟ إلى غير ذلك من المعلومات المهمة التي ممكن أننا سوف نتابع معكم بها مجريات ملفكم إلى أن تصلوا إلى بر الأمان. إذن الأخت عائشة عقيل أجبتك بالواضح، وفي حالة أنه لديك استفسار آخر فمرحبا بك دوما في القناة. وإذا أردت أن تتواصلي معي فالقناة ترحب بكم جميعا، لا أستثني منكم أحدا. أتمنى الأخت عائشة عقيل أن يكون يعني الجواب مقنع وواضح، ومرحبا بك دوما في القناة. أنتقل إلى سؤال آخر من طرف يوتيوب نات، يقول: ممكن أن تقوم بتنزيل فيديو على الحساب البنكي في مكان الضامن، وشكرا. العفو. إذن الأخ الكريم أعدك بأنني سوف أقوم بتنزيل برنامج عن الحساب البنكي في مكان الضامن بالولايات المتحدة الأمريكية، وأتمنى أن تكون في الموعد. وبالطبع هذا السؤال المطروح من طرفك هو سؤال محترم، وهناك إخوة كذلك لديهم نفس التساؤل المطروح من طرفك. إن شاء الله خير، نتمنى أن تتوفقوا في مستقبل هجرتكم إلى الولايات المتحدة الأمريكية. وبالطبع سوف نوضح لكم نقاط مهمة عن النقاط التي لديكم في التساؤل عما قريب. وهناك أسئلة أخرى كذلك سوف نتطرق لها في البرنامج. إلى سؤال آخر من طرف الأخت وسام كاكاي، سبق أنني أجبتها على عدة أسئلة بالقناة. تقول في سؤالها الجديد: السلام عليكم أخي جلال. وعليكم السلام. أنا الآن مع زوجي وابني الذي عمره 16 سنة بأمريكا، نعيش في ولاية أنديانا. نحن الآن تقريبا شهرين هنا، وقد تحصلنا على الجرين كارد والسوشيال، وزوجي يعمل. سؤالي هو: كيف أبدأ بتقديم للم شمل أولادي الذين هم فوق من 21 سنة، من ضمنهم ابني المكفوف وابني الآخر الذي رفضت له التأشيرة أثناء المقابلة سابقا من قبل ضابط الهجرة؟ هل أقدم المعاملة لثلاثة أولادي كلهم في ملف واحد، أم
على حدة. هم الآن في العراق، لا أعرف كيف نبدأ بالمعاملة. أرجو الجواب وشكرا جزيلا. العفو، ونحن نقدر جهودك معنا ونتمنى لك التوفيق. نحن لم نبدأ بالمعاملة لأنه حاليا ظروفنا المالية غير مساعدة على توكيل محامي. أرجو أن تشرح لنا الخطوات الأولية بالنسبة أولا لابني المكفوف، وكذلك ابني الذي رفضت له التأشيرة. أنا عندي 3 أولاد حاليا في العراق. إذا هنا على حسب ما استنتجت بأنكم والحمد لله وصلتم بخير بالولايات المتحدة، وبالتحديد حاليا أنتم مقيمين بولاية أنديانا. نتمنى لكم إقامة إن شاء الله آمنة بالولايات المتحدة. وأنتم كما تفضلتم قلتم بأنكم تحصلتم على الجرين كارد أنت والزوجة، ولديكم ابن عمره 16 سنة. الزوج بدأ في استئناف الأعمال. التساؤل المطروح من طرفك عن لم شمل الأبناء ال3 إلى الولايات المتحدة، وبالطبع أنت تؤكدي على الابن المكفوف. إذا نقاط مهمة بالطبع قمت بطرحها في سؤالك. أنتم ليس لديكم الاستطاعة لكي تقوموا بتكليف محامي هجرة للاشتغال على تقديم يعني المعاملة لأبنائكم ال3 بالولايات المتحدة بحكم ظروفكم المادية لا تسمح. إذا هنا لا يمنع، ممكن أن تقدموا بالطبع لوحدكم لدى دوائر الهجرة بالولايات المتحدة. إذا أردتم التقديم يعني من البداية فهناك خطوات إجراءات مهمة لازم الاشتغال عليها في أول وهلة، وبالطبع لازم تقديم طلبات يعني الأبناء لدى دوائر الهجرة بالولايات المتحدة. هناك المرحلة الأولى USS أي مركز الهجرة والمواطنة، ثم عندما سوف تتوصلون يعني بالموافقة في المرحلة الأولى تأتي المرحلة الثانية وهي إرسال الملف إلى National Visa Center. ولكن التقديم في الوهلة الأولى هو الذي سوف يوضح لنا مسار الملف، هل هو يسير في مسار منظم، ليس هناك من مشاكل، ليس هناك من عرقلة، بنعم أم لا. هذه الأشياء لازم أن تأخذها يعني بالحسبان. ونقطة كذلك مهمة بالنسبة للأبناء، لازم أن تقدموا لكل واحد لكل ابن يعني ملفه الخاص. هذا هو القانون الموضوع من طرف قانون الهجرة الأمريكي. وللنصيحة قدموا لابنكم يعني الذي هو مكفوف لأنه محتاج لرعايتكم، وإن شاء الله خير. إذا كان بالإمكان ممكن أن تكلفوا محامي هجرة للتسريع لكي يسرع لكم ملف الابن المكفوف لأنه يحتاج إلى رعاية، ومن بعد ممكن أنكم تقومون بلم شمل الأبناء الاثنين. بالطبع الابن المكفوف الأولوية له، وممكن أنكم تكلفوا محامي هجرة رغم الوضع أنه لا يسمح، ولكن لازم أن تستغلوا هذه يعني الفرصة لتقديم ملف تسريع، وهذا لازم أن يشتغل عليه محامي هجرة بالولايات المتحدة. ونتمنى الأخت وسام كاكاي أن تتابعي القناة، وإن شاء الله سوف أقوم بتنزيل برنامج عن كيفية تقديم الملف من البداية إلى وصول يعني الملف في المرحلة الثانية، ثم من بعد تأتي المرحلة الأخيرة وهي استقبال يعني الأفراد المراد لم شملهم إلى الولايات المتحدة من طرف السفارة الأمريكية. إذن 3 مراحل: المرحلة الأولى والمرحلة الثانية بالولايات المتحدة. المرحلة الأولى لدى USS أي مركز الهجرة والمواطنة، ثم عندما سوف يقبل الطلب تأتي المرحلة يعني الثانية وهي National Visa Center أي أمباسي. عندما تتم دراسة ومعالجة الملف بشكل نهائي لدى المرحلة الثانية تأتي المرحلة الأخيرة. وهذا إذا أردنا أن نجيبكم عليه فلازم أننا نطيل يعني الجواب، وهناك إجراءات إن شاء الله سوف أوضحها لكم في برنامج خاص خدمة لكم جميعا. وبالطبع هناك إخوة كذلك سوف نجدهم لديهم نفس التساؤل المطروح من طرفك. إذن وضحنا لكم الأخت وسام كاكاي الجواب بالواضح. أولا بالنسبة للملفات التي تتعلق بالأبناء أي الملفات التي سوف نقوم بتقديمها لدى دوائر الهجرة، لازم أننا نقدم لكل ابن يعني ملف خاص به
اسمه. أتمنى أن يكون يعني الجواب واضح، وبالطبع نتبع المراحل خطوة بخطوة إلى أن نصل إلى بر الأمان. أتمنى أن يكون يعني الجواب واضح. وللتأكيد من جديد هنا ننصح لكي تقدموا للابن الذي هو مكفوف، وإن شاء الله قانون الهجرة الأمريكي يخول لكم أن تقوموا بطلب تسريع، وبالطبع لازم محامي هجرة هو الذي يشتغل على هذا الملف. متمنيا لكم التوفيق ومرحبا بكم. ننتقل إلى سؤال آخر من طرف الأخ عبدو 4787، يقول: أصعب قرعة نسبة الفائزين 1%. إذا هنا الأخ الكريم، بالنسبة للقرعة الأمريكية تظل ضربة حظ، وعندما نقدم عليها أخي ننتظر فقط هل سوف يحالفون الحظ بنتيجة الفوز بنعم أم لا. أخي الكريم، أتمنى أن يكون الجواب واضح. وبالطبع القرعة الأمريكية نحن لا نشتغل مثلا أو نقوم يعني باجتياز امتحان أو إلى غير ذلك، لا، نقدم فقط في حالة لدينا يعني المؤهلات، حاصلين على شهادة بكالوريا باستحقاق 100%، أو في حالة مثلا لدينا مثلا مهنة سوف نجدها توازي يعني شهادة بكالوريا مهنة سنتان، أي خبرة سنتان في ال5 سنوات الأخيرة، ولازم هذه المهنة نجدها مقبولة. وبالطبع ممكن أنه في حالة أن الفائز أو هذا الشخص الذي هو قدم على القرعة العشوائية الأمريكية حالفه الحظ، ممكن أنه يسمم الإجراءات إلى الأخير ويتحصل على الفيزا، وممكن أنه لن يصل إلى آخر الإجراءات، أي التحصل على الفيزا، وهذا يظل ما بين قوسين، لأنه عدد التأشيرات هو محدد، وعدد يعني بالطبع المهاجرين الذين يدخلون إلى الولايات المتحدة الأمريكية سنويا كذلك هو محدد ولا يمكن تجاوز الحد. أتمنى أخي الكريم أن يكون الجواب واضح، ومرحبا بك. أنتقل إلى أخت أظنها من السودان، تقول: السلام عليكم. وعليكم السلام. أنا زوجي مواطن أمريكي ومقدم لطلب لم شمل، وأخذت الموافقة تاريخ الطلب كان في 5/2/2022 ولاية كاليفورنيا، والتقديم عن طريق محامي هجرة، ولحد الآن ما أرسلوا لي موعد المقابلة. وأنا سودانية أعيش حاليا في أوغندا بسبب الحرب، أرجو الرد. إذن هنا بالمختصر المفيد وبالجواب الواضح، هنا على حسب دراستنا وخبرتنا في مجال الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية لا زال الوقت لم يحين عليكم بعد، لأنه لم شمل الأزواج إلى الولايات المتحدة يأخذ وقتا كأقصى مدة محددة 2 على حسب بأن الزوج هو مواطن أمريكي. وبالطبع التقديم تم في 5/2/2022، إذن نحن في سنة 2023، الوقت لا زال لم يحين عليك بعد، وأنتم كما تفضلتم أنتم موكلون محامي هجرة للاشتغال على الملف. ما دام أنكم مكلفون محامي للاشتغال على ملفكم فلا داعي للقلق، وإذا أردتم أن تطرحوا يعني السؤال فلازم طرحه في وقته. لمن؟ للمحامي الذي أنتم مكلفوه. وبالطبع رغم القلق أنا معك، ولكن بالنسبة للقانون الموضوع من طرف قانون الهجرة الأمريكي فيما يتعلق بلم شمل يعني الأزواج إلى الولايات المتحدة بالطبع جنسية أمريكية، المدة قد تصل كأقصى حد 2، وأنتم لازلتم بالطبع في الطريق رغم أنكم توصلتم بالموافقة يعني بتاريخ الطلب كان في 5/2/2022. إن شاء الله الأخت الكريمة لا داعي للقلق، وأتمنى أن تتواصلي معي مرة بمرة عبر القناة لكي نطمئن على ملفكم أين وصل، وبالطبع سوف تشاطريني الرأي عندما سوف تتوصلين برسالة الموعد والمقابلة وإتمام إجراءات للتحصل على الفيزا. متمنيا لك التوفيق ومرحبا بك دوما في القناة. أنتقل إلى الأخت فاطمة نصيري، سبق أنني أجبتها على بعض الأسئلة، أضافت سؤالها الجديد، تقول: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. أستاذ جلال، شكرا على اهتمامك بالإجابة على الأسئلة المطروحة من طرفنا، العفو. وتقول: للإشارة أستاذ، شهدنا المحتويات التابعة:
أي في القناة. تساؤلي بالنسبة للباك حر، هل تكفي يعني الوثيقة أو مرفق بشهادة مدرسية أو بيان نقط؟ إذا كلما وجدنا الإثبات والدليل بأن الزوج تحصل على بكالوريا ومعه شهادة بكالوريا التي تحصل عليها ومعه الشواهد المدرسية التي درسها سابقا، وبالطبع سبق أن وضحنا لازم أن نجده قد درس 12 سنة، وبالطبع ممكن أنه مثلا درس 12 سنة إلى أن وصل إلى بكالوريا ولم ينجح في البكالوريا، مما جعله ينتقل إلى اجتياز يعني باك حر أي باك ليبر. إذا هنا لازم أن نجده قد أكمل 12 سنة، ولازم كذلك بيان النقط، هذا مطلوب يوم الموعد والمقابلة. وضعي في الحسبان في حالة أن الزوج معه هذه الشهادة بكالوريا حرة وبالطبع درس 12 سنة، فإن شاء الله سوف تتحصلوا على الفيزا. أما في حالة أن الزوج معه شهادة بكالوريا وبالطبع لم يقوم يعني بإتمام 12 سنة من الدراسة، فهذا مشكل، ممكن أنه ترفض لكم التأشيرة. أتمنى أن يكون الجواب واضح. ممكن إن شاء الله أن تقومي بوضع تعليق عبر القناة لكي نطمئن عليكم. هل الزوج يعني درس 12 سنة ثم من بعد أنه تحصل على بكالوريا حرة بنعم أم لا؟ وسوف أهتم بسؤالكم من جديد وبالتوفيق. انتقل إلى الأخ آم، يقول: يا أخي العزيز، أنا زوجتي هي المقدمة لي، تحمل جرين كارد، قدمت منذ سنة 2017 وملفي لدى أنفاسي له شهرين. سؤالي أنا طلبت تسريع موعد المقابلة من قبل، كم المدة الزمنية حتى يتم الرد علي؟ إذا هنا لازم أن توضح لنا أخي الكريم، هل أنتم مكلفون محامي هجرة للاشتغال على الملف؟ لأنه على حسب ما استنتجت بأن الملف قد تأخر أخي الكريم. هناك تأخير بالطبع لم شمل الأزواج إلى الولايات المتحدة كأقصى مدة محددة 2 إلى 2.5 سواء بالجرين كارد أو بالجنسية الأمريكية. في حالة أنه الزوجة لديها الجنسية الأمريكية فالمدة ممكن أنها تصل إلى 1.5 إلى 2. أما في حالة أن الزوجة فقط هي لديها الجرين كارد فالمدة قد تصل إلى 2.5، وأنتم كما تفضلتم الزوجة لديها الجرين كارد. ممكن أن توضحوا لنا هل أنتم مكلفون محامي للسهر على الملف بنعم أم لا، لكي نعرف ما هو المشكل الذي جعل الملف الذي يتعلق بلم شملكم قد تأخر هذه المدة الطويلة من سنة 2017 إلى الآن. هنا نحسبها ب6 سنوات أخي الكريم. إذا المدة قد طالت، هناك لبس في الملف الذي يتعلق بكم. إن شاء الله ممكن أن تتواصل معي في حالة أنكم مكلفو محامي، ممكن أن تجيب على هذا السؤال عبر القناة. وبالنسبة للزوجة بالولايات المتحدة، هل تشتغل؟ هل تقوم بأداء ضرائب للحكومة الأمريكية؟ هل تتوفر على المؤهلات المشروطة من طرف قانون الهجرة الأمريكي؟ وإن شاء الله عند الإجابة سوف أجيبك بوضوح أكثر وأكثر وبالتوفيق. ننتقل إلى الأخ علي باقي، يقول: مرحبا أخي، عندي سؤال ممكن الجواب. إذا عندي جرين كارد أمريكا، كم الوقت يستغرق لاصطحاب عائلتي إلى أمريكا؟ عندي أطفال فوق من السن 21 سنة، ومع الجزيل الشكر والتقدير والاحترام. العفو أخي. إذا هنا بالمختصر المفيد وبالإجابة الواضحة، إذا أردتم أن تقوموا بلم شمل العائلة، وبالطبع أنتم كما تفضلتم لديكم الجرين كارد، فمدة لم شمل الأبناء فوق من 21 سنة غير متزوجين قد تصل إلى 7 سنوات، ممكن أقل بقليل. وبالنسبة للزوجة بالطبع يعني المدة تقل. أتمنى أن يكون الجواب واضح. ويشترط أخي الكريم عليكم إذا أردتم أن تقوموا بلم شمل الأولاد فوق من 21 سنة أن يظلوا بدون زواج، هذا إذا أردتم الأمور أنها يعني تمر مرور الكرام بدون مشكل، بالطبع لأنكم لديكم يعني الإقامة بالجرين كارد ولا زلتم لم تتحصلوا على الجنسية الأمريكية.
أتمنى أن يكون يعني الجواب واضح. إذا بالنسبة للزوجة المدة هي سوف تقتصر على سنة ونصف إلى سنتين. أما بالنسبة للأبناء فوق من 21 سنة فالمدة المنتظرة للم شملهم إلى الولايات المتحدة قد تصل إلى 7 سنوات، ممكن أقل بقليل، وبالطبع لازم أن يظلوا بدون زواج. أخي الكريم، أتمنى الأخ علي أن يكون الجواب واضح، ومرحبا بك. ننتقل إلى سؤال آخر من طرف الأخت سارة، تقول: زواج أو فيزا خطوبة، ما هو الأفضل؟ إذا هنا الأخت سارة لازم أن توضحي لنا بالنسبة للشخص الذي يريد التقديم لكم بالولايات المتحدة، أولا هل هو لديه الجرين كارد أم لديه الجنسية الأمريكية؟ في حالة أنه لديه الجنسية الأمريكية ممكن أن يقدم لكم على فيزا زواج، أو يقدم على خطوبة أي الكي 1، أو بالنسبة للزواج يقدم على السي ار 1 فيزا. أما بالنسبة في حالة أن هذا الشخص الذي هو بالولايات المتحدة يريد أن يقدم لكم وفقط لديه الجرين كارد، فهنا يخول له قانون الهجرة الأمريكي أن يقدم لكم على فيزا سي ار 1، ولا يخول له قانون الهجرة الأمريكي أن يقدم على الكي 1. إذن هذه النقاط هي مهمة للتوضيح، ونفضل يعني تأشيرات الزواج من الأفضل ومن المستحسن، فهي مضمونة وإجراءاتها رغم أنها تطول بعض الشيء ولكن مضمونة. إبرام الزواج في بلدكم الأم، ثم إتمام إجراءات الزواج إلى أن نقوم بالتقديم بالولايات المتحدة، ثم هناك إجراءات تتبع وتتبع إلى أن تصلوا إلى الإجراءات الأخيرة للتحصل على الفيزا في بلدكم الأم. أتمنى أن يكون الجواب واضح. أنتقل إلى سؤال آخر من طرف الأخ بنوالا فريد، يقول: أنا مصاب بمرض باتيت بي، هل عادي؟ إذن هنا على حسب ما استنتجنا بأن الأخ لديه قلق لأنه مصاب بمرض باتيت بي. هل ممكن أنه يشكل عليه مشكل يعني في عدم الحصول على الفيزا؟ إذا هنا الأخ الكريم، سبق أن وضحنا بأن هناك أمراض يعني ممنوعة من الدخول إلى الولايات المتحدة، من ضمنها الأمراض المعدية جنسيا، وهناك أمراض أخرى وضحناها وتعتبر الأمراض هي خطيرة، وهناك أمراض أقل من الخطيرة، وبالطبع هي ممنوعة من الدخول إلى الولايات المتحدة، وهي محسوبة على رؤوس الأصابع. وإذا أردت أن تستفيد أكثر وأكثر ممكن أن تقوم بالعودة إلى البرنامج، وسوف تستفيد أكثر وأكثر. أما في حالة أننا وجدنا هذا الشخص الذي هو مقدم على الهجرة وهو مصاب بمرض عضوي خارج إطار الأمراض الممنوعة من الدخول إلى الولايات المتحدة، فهذا لا يمنعه من الحصول على الفيزا، ولن يشكل عليه مشكلا بتاتا في الحصول على الفيزا. رغم أنك مصاب بهذا المرض نتمنى لك الشفاء، فإن شاء الله خير، لن يشكل عليك مشكل وهو عادي. ممكن أنك تتحصل على الفيزا، ولا بأس أن توضح لنا الفيزا التي أنت مقدم عليها، جنسيتك من أي بلد أنت. متمنين لك التوفيق ومرحبا بك. انتقل إلى بعض التعليق من طرف الأخت فاطمة نصيري، تقول: شكرا أستاذ جلال على المحتوى واضح ومفيد. العفو. والأخ يوسف يقول: شكرا رغم أنني غير مشارك. أنتقل للأخت آن، تقول: مرحبا أستاذ جلال، مرحبا بكم من جديد. الأخت إكرام وضعت القلوب، شكرا لك. وكذلك هناك أخ يقول: شكرا لك. إذا مرحب بكم جميعا بالقناة بأسمائكم، وأكتفي بهذا القدر من الأسئلة، وأتمنى أن تتفهموا الأمر. أنا أجيب على حسب الدور، وإن شاء الله خير ممكن أنني أجيب الإخوة الذين لم أدرج أسئلتهم في برنامج اليوم. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة، أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما بلايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وإذا لديكم أسئلة ممكن طرحها عبر تعليق في القناة، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف بالقناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا، وأسألكم الدعاء. وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.